هي اللي شجعتني أغني لحالي، يعني بالمسرح وبالكليبات كانت هي تغني معاي. صح إنه كل النجوم كانوا يغنوا معاي، بس هي أكثر واحدة كانت تغني معاي. نادي الماما أقولها حاضر، ترضى عليا. حلو، ترضى عليا. البوقة البوقة بابا بابا، البوقة البوقة ماما ماما، البوقة البوقة. طبعا أنا رأفت وسيم عواد من قناة كرميش. أول كليب أنا غنيته اللي هو أغنية البوقة البوقة ما هاي، هذا أول كليب أنا صورته بس لحالي، وطبعا كنت مبسوط عشاني يعني صورت لحالي، يعني دون ما حدا يكون معي. حط الزيت يا حجي اعمل لي قرص لجي، حط الزيت يا حجي اعمل لي قرص لجي، حط الزيت يا حجي اعمل لي قرص لجي. تجربتي مع حنان الطرايرة، طبعا حنان طرايرة هي اللي شجعتني أغني لحالي، يعني بالمسرح وبالكليبات كانت هي تغني معاي. صح إنه كل النجوم كانوا يغنوا معاي، بس هي أكثر واحدة كانت تغني معاي. ماشي بشعراته منكوش، شايف حاله بالطربوش، لا همه كبير ولا صغير، كلن قالوا له خربوش. ماشي بشعراته منكوش، شايف حاله بالطربوش، لا همه كبير ولا صغير، كلن قالوا له خربوش. أول كليب لحالي كان اسمه إبوءة، وطبعا كان بمدرسة أو روضة. يعني يوميت أنا كثير انبسطت عشان صرت أغني لحالي. اسم الله عليك لما يتدلع على بابا يحكي ويتسمع، هو حياتي مالي غيره ملك القلب وفيه. بنبسط كثير كثير، يعني بحب أكون أنا مشهور، الناس يتصوروا معاي لما أكون يعني ماشي، يصير يحكوا هذا رأفت ويصير يتصور معي. يعني أنا بحب إن أكون نجم، لأنه يعني أصير أغني للناس ويصيروا يتابعوني. يعني أنا صراحة كثير مبسوط لما أشوفهم بدهم يتصوروا معي. وعشان يعني أنا بحب كثير معجبين اللي بالإنستغرام، لأنه الحمد لله وصلت ربع مليون معجب، هذا كله من جمهوري حبايبي. أنا بحبكم كثير وإنتوا اللي ساعدتوني، ويعني خليتوني يعني يعني أصير يعني أتفخر بحالي. يعني بحب سيدي كثير، يومي تعيط. صراحة يعني كان ينام، يعني كان يعيش عنا بالبيت. سيدو لما مات أنا طبعا كثير حزنت، عشان يعني كان يعني كان هنا يعني كان يعيش عنا كثير وإحنا هنا عنده. لما مرض طبعا حزنت كثير، ولما مات يعني عيطت عشان كنت أحبه كثير. عشان هيك أكثر شخص بحبه يعني أمي وأبوي، لأنه هم قدوتي، هم يعني هم يعني رقم 2، رقم 2 بالحياة كاملة، رقم يعني أنا هم اللي ربوني، هم اللي طعموني، هم اللي يعني لو أنا مش، لو هم مش لو يعني هم ما بيعتنوا فيا لو أنا مش موجود. بس بشكر أمي وأبوي لأنهم هم اللي طعموني وهم اللي يعني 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 خلوني ببيت، ويعني بشكرهم كثير وبحبهم. للماما والبابا للبابا شو منقله ما منقله لا، والماما شو منقلها ما منقلها لا. لكن رأفت لسه صغير وخطأه من جهله بيصير، بكرة لما يصير كبير بيتعلم حسن التدبير. يعني بحب أكون مدير قناة كراميل، إنه أألف أغاني، يعني لو يعني احتمال أكون دكتور أو أضل بالغناء. برافو برافو. نكبر سوا يا خيي. أنا بحبكم يا جمهور كثير، لأنكم أنتوا اللي ساعدتوني على الغناء. أنتوا يعني أنا بحبكم كثير لأنه يعني أنتوا اللي خليتوني مشهور.